بيدك يا عسل. أنا سعودي وش تبي؟ قلت شرقاوي أدل أهل المحبة والوصل، قال لي في بيدك يا عسل. أنا سعودي وش تبي؟ قلت ترجع للجنوب عشاق يهدون القلوب، جاوبني طالبني أتوب. أنا سعودي وش تبي؟ قلت والله من الجنوب عشاق يهدون القلوب، جاوب يطالبني أتوب. أنا سعودي وش تبي؟ سعودي أنا وش تبي؟